ضاعت كانت تبقى حب عمري، كانت هي العنوان مني، كانت ساكنة جوه قلبي، كانت عندي أغلى مني، وبعتبرها بنتي قالتلي مش بكرة نهاية العالم، هنزل أفوق العربية واخدها عندي عليكي. هنروح فين؟ هنسوق زي المجانين وهنرجع. شد جامد. ايوه يا احمد. تعبان قوي يا بلون. ايه يا عم الحاج انت طالع ازاي؟ شفت الحاجات دي؟